بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطاهرين الطيبين. عشاق العلوم الروحانية، أهلا وسهلا ومرحبا بكم. أهلا وسهلا ومرحبا بالجميع. ندعوكم إلى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد، ودعمونا بلايك فهذا تشجيع منكم لنا. أحبابي في الله، نشكر الجميع، كل من ساير معنا هذه القناة منذ بدايتها، ونشكر جميع من التحق بنا ليستمتع في هذه القناة وليتعلم الكثير ثم الكثير ثم الكثير من الفوائد المجربة الصحيحة. في الدرس السابق قدمنا لكم قراءة ياسين بطريقة الأولياء، والآن سوف نقدم لكم دعاء سورة ياسين على طريقة الأولياء. وكما نعلم أن لسورة ياسين عدة طرق في قراءتها، كما أن لها عدة دعوات مختلفة، فمنها الدعوات الروحانية التي تكون فيها أسماء الروحانيات الذي يدعوهم القارئ لسورة ياسين مع دعائها، كما أن لهذه السورة عدة دعوات ربانية محضة يلجأ فيها الإنسان إلى دعاء الله سبحانه وتعالى مباشرة بدون وسيط، أي بدون روحانيات، فتكون الإجابة سريعة وتكون نتيجة مبهرة لا يتصورها العقل في سرعة الإجابة. فكل ما عليك هو أن تعود للدرس الماضي لتتعلم كيف قراءة سورة ياسين بطريقتها الخاصة، ولها هذا الدعاء الخاص بها. فعند قراءة سورة ياسين مرة واحدة فهي كافية. يمكنك أن تختار هذه الأعداد التي تقرأ بها هذا الدعاء، يا إما مرة واحدة، يا إما 3 مرات، يا إما 5 مرات، يا إما 7 مرات. اختار العدد الذي يناسبك لغرضك ولطلبك. والدعاء هو كالتالي: تقول: اللهم صل على مولانا محمد وعلى آله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم إني أقدم إليك بين يدي كل نفس ولمحة وطرفة يطرف بها أهل السماوات وأهل الأرض، وكل شيء هو في علمك كائن أو قد كان. أقدم إليك بين يدي ذلك كله. اللهم ارزقني قلبا خاشعا خاضعا ضارعا، وعينا باكية، وبدنا صحيحا صابرا، ويقينا صادقا بالحق، وتوبة نصوحا، ولسانا ذاكرا وحامدا، وإيمانا صحيحا، ورزقا حلالا طيبا واسعا، وعلما نافعا، وولدا صالحا، وصاحبا موافقا، وسنا طويلا في الخير مشتغلا بالعبادة الخالصة، وخلقا حسنا، وعملا صالحا متقبلا، وتوبة مقبولة، ودرجة رفيعة، وامرأة مؤمنة طائعة. اللهم لا تنسيني ذكرك، ولا توليني غيرك، ولا تؤمني مكرك، ولا تكشف عني سترك، ولا تقنطني من رحمتك، ولا تبعدني من كنفك وجوارك، وأعذني من سخطك وغضبك، ولا تؤايسني من رحمتك،
وكن لي ولأهلي ولإخواني كلهم أنيسا من كل روعة وخوف وخشية ووحشة وغربة، واعصمني من كل هلكة، ونجني من كل بلية وآفة وعاهة ومحنة وزلزلة وشدة وإهانة وذلة وغلبة وقلة وجوع وعطش وفقر وفاقة وضيق وفتنة ووباء وبلاء وغرق وحرق وبرق وسرق وحر وبرد ونهب وضلال وضالة وهامة وذلل وخطايا وهم وغم ومسخ وخسف وقذف وخلة وعلة ومرض وجنون وجدام وبرس وفالج وسلس ونقص وهلكة وفضيحة وقبيحة في الدارين إنك لا تخلف الميعاد. اللهم ارفعني ولا تضعني، وادفع علي ولا تدفعني، واعطني ولا تحرمني، وزدني ولا تنقصني، وارحمني ولا تعذبني، وفرج همي واكشف غمي، واهلك عدوي وانصرني ولا تخاذلني، واكرمني واسترني ولا تفضحني، وآثرني ولا تؤثر علي، واحفظني ولا تضيعني، فإنك على كل شيء قدير، يا أقدر القادرين ويا أسرع الحاسبين. وصلى الله على محمد وآله وسلم أجمعين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، وقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام، إنك لا تخلف الميعاد. اللهم ما قدرت لي من خير وشرعت فيه بتوفيقك وتيسيرك فتممه لي بأحسن الوجوه كلها وأصوبها وأصفاها، فإنك على ما تشاء قدير وبالإجابة جدير. نعم المولى ونعم النصير. وما قدرت لي من شر وتحذرني منه فاصرفه عني يا حي يا قيوم، يا من قامت السماوات والأرض بأمره، يا من يمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه، يا من أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. سبحان الله القادر القاهر القوي العزيز الجبار الحي القيوم بلا معين ولا ظهير، برحمتك أستغيث. اللهم بحق سورة ياسين وأسرارها وأنوارها وبركاتها أن تتقبل مني ما دعوتك به، وأن تقضي حاجتي. هنا تذكر حاجتك، عندما تصل أن تقضي حاجتي تذكر حاجتك التي تريد أن تطلبها من الله. فإذا كانت قراءتك بخشوع وببكاء فاعلم أنك لا تقوم من مقامك إلا وقد حصلت الإجابة وانتهى الأمر وقضي الأمر بسهولة. ولنتمم الدعاء بعد أن تضع طلبك تتمم: يا أرحم الراحمين
اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة، وهذا الجهد مني وعليك التكلان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. إلى هنا انتهى الدعاء، وهذا الدعاء هو من المجربات الصحيحة والأكيدة، ما تضرع به وتوسل به عبد من عباد الله، توسل بهذا الدعاء إلى الله مع قراءة سورة ياسين بالطريقة التي وضعناها في الدرس الفائت، إلا وحصلت الإجابة ودخل السرور إلى الإنسان بسرعة الإجابة. على كل حال، هذه درة نفيسة أحببت أن أشارككم إياها حتى تنتفعون أنتم كذلك بها، فحافظوا عليها وعلموها لأولادكم وعائلتكم وأصدقائكم حتى تعم الفائدة الجميع، ولا تبخلوا على أي إنسان أن تهدوه هذه الهدية النفيسة حتى يستفيد منها كل إنسان على وجه هذه الكرة الأرضية. فكما أحببتكم بحبي لكم، أحببت أن أشارككم هذه الدرة النفيسة، فحافظوا عليها واستعملوها كثيرا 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 لتنتفعون بها. إلى هنا قد انتهيت، فحاولوا أن تشاركوا هذا الدرس وهذه الفائدة مع كثير من الناس حتى تعم الفائدة وتصل الفائدة إلى كثير من الناس. فهناك من الناس من يبحث على مثل هذه المسائل فلا يجدها. على كل حال، ندعو الجميع للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد، ودعمونا بلايك، فهذا تشجيع منكم لنا. إلى هنا قد انتهيت، وإلى درس قادم إن شاء الله.